duae sanam quraish. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم لعن سنمي قريش وجبتيها وطاغوتيها وإفقيها وإبنتيها الذين خالف أمرك وأنكر وحيك وجحد إنعامك وعصي رسولك قلب دينك وحرف كتابك وأحب أعداءك وجحد آلاءك وعطل أحكامك وأبطل فرائضك ولحد في آياتك وعاد يا أولياءك ووالي أعداءك وخرب بلادك وأفسد عبادك اللهم لعنهما وأتباءهما وأولياءهما وأشياءهما ومحبيهما فقد أخرب بيت النبوة وردما بابه ونقض سقفه وألحق سماءه بأرضه وآليه بالسافلي وظاهره بباطنه واستاصل أهله وأباد أنصاره وقتل أطفاله وأخلي منبره من وصيه ووارث علمه وجحد إمامته وأشرك بربها فعظم ذنبهما وخلدهما في سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر اللهم الآن بعدد كل منكر أتوه وحق أخفوه ومنبر علوه ومؤمن أرجوه ومنافق ولوه وولي آذوه وطريد آووه وصادق طردوه وكافر نصروه وإمام قهروه وفرض غيروه وأسر أنكروه وشر آثروه ودم أراقوه وخير بدلوه وكفر نسبوه وكذب دلسوه وإرث غصبوه وفين اقتطوه وسعه اكلوه وخمس استحلوه وباطل اسسوه وجور بسطوه ونفاق اسروه وغدر ازمروه وظلم لشروه ووعد اخلفوه وامانه خانوه وعهد نقضوه وحلال حرموه وحرام أحلوه وبطن فتقوه وجنين أسقطوه وزلع دقوه وسك مزقوه وشمل بددوه وعزيز أذلوه وذليل أعزروه وحق منعوه وكذب دلسوه وحكم قلبوه وإمام خالفوه اللهم لعنهما بعدد كل آية حرفوها وفريدة تركوها وسنة غيروها وأحكام عطلوها ورسوم قطعوها ووصية بدلوها
وأمور زيئوها وبيعة نكثوها وشهادات كتموها ودعواء أبتلوها بينة أنكروها وحيلة أحدثوها وخيانة أوردوها وأقبة ارتقوها ودباب دهرجوها وأزياف لزموها اللهم لعنهما في مكنون السر وظاهر العلانية لعنا كثيرا أبدا دائما دائبا سرمدا لا انقطاع لأمده ولا نفاد لعدده لا يعود أوله ولا ينقطع آخره لهم ولا أعوانهم وأنصارهم ومحبيهم ومواليهم والمسلمين لهم والمائلين إليهم والناهقين باحتجاجهم والناهزين بأجنحتهم والمقتدين بِكَلَامِهِمْ وَالْمُصَدِّقِينَ بِأَحْكَامِهِمْ چار مرتبہ کہیے اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه آل النار آمين رب العالمين چار مرتبہ کہیے اللهم لعنهم جميعا اللهم صل على محمد وآل محمد فأغنني بحلالك عن حرامك وأعذني من الفقر ربي إني أسعت وظلمت نفسي واعترفت بذنوبي وها أنا ذا بين يديك فخذ لنفسك رضاها من نفسي لك العتبى لا أعود فإن عدت فعد علي بالمغفرة والعفو لك بفضلك وجودك ومغفرتك وكرمك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيد المرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين